السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم وليد من قناة بيكسل بي جي. فيديو اليوم إن شاء الله سيكون برعاية شركة بيتوب، وهي شركة تصنع أيدي التحكم مختلفة للهاتف تعمل عبر محاكاة للمس، بحيث تعمل مع جميع الألعاب مهما كانت، سواء كانت بابجي موبل، كول اوف ديوتي موبل، حتى الألعاب التي لم تصدر بعد مثل بابجي نيو ستيت، أبيكس ليجند موبل وغيرها من الألعاب، والطريقة آمنة أكيد بالبرنامج الخاص بهم من الشركة. وأريد شكر جميع المتابعين الذين ساهموا في دعمنا للقناة، وأريد شكر الشركة لتوفيرها يد من شركتين لأعمل عليها مراجعة شاملة ونرى ماذا يأتي في الصندوق وما هي الميزات الخاصة بهم. لذا لا تنسى دعمنا في القناة ومشاهدة ممتعة. نبتدي مع تفتيح الصندوق. وابتداء من الأيدي يا صديقي، الأيدي عندها شكل مميز كما موضح عندكم هنا في الكاميرا. الشيء اللي عجبني في الأيدي وهو أزرارها. أزرار لما أضغط على أزرار R1 R2 و L1 L2 مثل الكليك ماوس، والأزرار الأخرى وهي ديجيتال. عندك أكيد الأزرار كالعادة A B X Y، عندك ستار والسيلكت هنا في الداخل، والأزرار الإضافية التي هي في الأسفل. عندك الأزرار الداخلية وهي لتشغيل الأيادي، وعندك الأزرار الخارجية وهو زر الهوم. كما ترى الأيادي عندك من جانب منطقة السحب لتوضع في الكيس الخاص بها. من الخلف عندك ثقب صغير في الأسفل وهو الخاص بالريس، وهو زر الريس للإطفاء الإجباري. من الأسفل يا صديقي عندك منفذ الشحن نوع تايب سي. تعجبني الشركة لما تمشى مع الوقت الحالي. الأيادي خفيفة تصل 80 جرام، خفيفة جدا، والأزرار بحد L3 والR3 شيء جميل. عندك الحامل يا صديقي، الشيء اللي عجبني به وهو طبقة السيليكون. طبقة السيليكون يا صديقي تحمي أي هاتف مهما كان عنده بروز كاميرا. حاليا كما ترون أن جميع الهواتف عندهم بروز الكاميرا، أي أن الكاميرا خارجة عن الفريم الخاص بالهاتف. هذا السيليكون يحمي لك أي هاتف ومنطقة كاميرته من الخدوش، وهذا شيء يعجبني من الشركة لما تفكر في أمور بسيطة مثل هذه تحمي لك هاتفك من أي ضرر. أما انفتاح الحامل فأقصى حد يصل إلى 17.7 سنتيمتر، وكسمك للهاتف سوف يصل معك أقصى حد إلى 1 سنتيمتر. يعني حاليا الهواتف كلها تستطيع تركب في هذا الكيس. والشيء اللي عجبني هنا من الخلف يا صديقي، تجد رجل صغيرة أو جزء صغير تستطيع إخراجه هكذا، وعندك جزء آخر سوف تخرجه لتضعه على الزاوية التي تريد. عندك الزاوية الأولى وعندك الزاوية الثانية. الزاوية الأكثر هي الثانية، هي الأفضل هكذا، لكي تضع هكذا يبقى واقف وتضع الهاتف وتستطيع اللعب شبيه لنينتندو سويتش. الطريقة جميلة جدا. وبعض الأفكار التي أعجبتني من الشركة وهي اليد نفسها. اليد نفسها لو ميزت فيها من الأسفل على جهة اليمين في اليد اليمنى أو جهة اليسار لليد اليسرى، تجد فتحة صغيرة لوضع الحبل وربطه مع يدك. على سبيل المثال سوف أستخدم هذه الربطة عندي، سوف نستخدمها ونرى. كما ترى يا صديقي، ها هي اليد، نقوم بوضع الحبل، بوضع يدي في الحبل، وهكذا يا صديقي تمنع سقوط اليد والتكسر. شيء جميل من الشركة تفكر في أمور بسيطة مثل هذه تحمي اليد من التلف. وطريقة ربط اليد مع الحامل سهلة كما ترى، فهي شبيهة لنينتندو سويتش فقط بالسحب. لكن يا صديقي كما ترى عندك الدائرة هنا تصل إلى منطقة الفجوة هنا في اليد، لا تضغط عليها بأكثر لكي لا تكسر اليد. العملية ستكون سهلة فقط بالسحب للأسفل هكذا ارتبطت اليد، ونقوم بربط اليد الأخرى هي أيضا. سوف تسمع صوت صغير للدائرة الحديدية لما ترتطم في منطقتها المخصصة. وعندك اليد على هذا الشكل يا صديقي.
والآن سوف نقوم بربط الأيادي عبر البلوتوث مع أي جهاز، سواء كان هاتف أو حاسوب أو أي جهاز يعمل بالبلوتوث. أصدقائي طريقة التشغيل كما ترى عندك زر التشغيل هنا، لكن سوف أوضح فقط طريقة التشغيل لكي يستطيع الجميع الفهم. لما تشغل اليد بضغطة واحدة، اليد اليمنى، تبقى الإنارة بعمل رمشات وهو الإنارة رقم 4، وهذا يعني أن اليد اليمنى لم تجد اليد اليسرى للارتباط. بعد تشغيل اليد اليسرى بحد ذاتها سوف يظهر الإنارة، بحيث أن الإنارة لليد اليمنى تتوقف، بحيث الإنارات الخارجية رقم 1 ورقم 4 تعني أن اليدتان ارتبطتان مع بعضهما لما تكون الإنارة ثابتة. تبقى الإنارة رقم 2 في عمل رمشات، وهذا يعني أن اليد اليسرى لم تجد جهاز بلوتوث ترتبط معه، بحيث الآن سوف نحن نختار الهاتف أكيد سوف تذهب إلى البلوتوث، تجده باسم، سوف أوضح لكم هنا في الشاشة كي يظهر كل شيء واضح. كما ترون تجد في البلوتوث باسم الجهاز BTP-H2 left هي ال يعني اليسار. نقوم احنا الارتباط مع اليد اليسرى. بعد الارتباط باليد اليسرى يا صديقي هنا سوف أشرح لكم أن اليد اليمنى ترتبط بحد ذاتها مع اليد اليسرى. اليد اليسرى هي التي ترتبط مع الجهاز الذي تريد عمل بها الأيادي، لذا لا تستطيع ربط اليد اليمنى مباشرة مع الهاتف، بل اليسرى ترتبط هي مع الهاتف. الآن سوف نذهب إلى برنامج تاست بحيث يعمل لك تجربة لليد وأزرارها كلها. لذا سوف نقوم بتجربة الأزرار كما هو موضح لكم هنا. R3 الجويستيكان يعملان، الأزرار كلها حاليا كل الأزرار تعمل يا صديقي، كل الأزرار تعمل. الشيء اللي نبغي دائما نوضح به وهو حساسية الجويستيك. نأخذ حساسية الجويستيك يا صديقي، كما ترون حساسة جدا. كما ترون يا صديقي هذا البرنامج تستطيع معرفة به حساسية الجويستيك جيدة جدا، تستطيع حساسية والحركة الضئيلة جيدة. لذا يا صديقي من ناحية الجويستيك جميلة جدا في حالة الإيم والتأييم والأمورات الخاصة بألعاب الشوت. والآن تجربتنا مع ألعاب تدعم بها هي التحكم يا صديقي. كما ترى نستخدم لعبة سكاي تشين اوف ذا لايت، تعجبني طبيعتها رائعة جدا. أول شيء يا صديقي اللي لاحظته في الاستجابة أن الاستجابة سريعة جدا، بحيث تتحرك بسرعة، تضغط يضغط، وهذا بسبب البلوتوث المزود بها وهو 5.0، بحيث آخر بلوتوث موجود في الأيادي. الشيء الثاني أعجبني به وهو حركة الجويستيك. الجويستيك حركته دقيقة جدا، لو تحركها بشوي تحرك اللاعب بشوي، لو تقلل تستطيع التقليل لدرجة بطيئة جدا، وتستطيع عمل السرعة، بحيث أن الإيم الخاص بها بالأنالوج جيد جدا لألعاب الشوت وإطلاق النار. والشيء اللي أعجبني أكثر يا جماعة وهو طرق استخدام اليد، بحيث تستطيع اللعب بها لعب عادي مثل هكذا على هيئة تلسكوبيك، أو تفتح القبضة الخاصة بها بحيث تضعها في الطاولة، تسحب الأيادي كل واحدة منفصلة عن الأخرى، تتركها فوق طاولة ولا أي شيء أنت تحتاجه، تستطيع اللعب مثل نينتندو سويتش. هذه الطريقة رائعة، أعجبتني الفكرة جدا للأيادي. أما بطارية الأيادي فسعتها هي 400 ملي أمبير لكل يد، وتصل معك مدة الاستخدام إلى 30 ساعة متواصلة. أما مدة الشحن فتصل إلى 2 ساعات متواصلة لتشحن كلا من أي يد كاملة 100%. والآن تجربة لعبة فورزا هورايزون 4 بخدمة جيم باس إكس بوكس لتلعب الألعاب عبر كلاود جيمينج. يا صديقي الخدمة ليست متوفرة في بلادي، لهذا استخدم VPN، والVPN يخفض من سرعة الانترنت. كما ترون مشكلة الإطارات والتقديم السرعة كي تستطيع تلعب جيدا عبر الانترنت. إذا من عنده الخدمة تدعم في الدولة الخاصة به فهي جيدة، لأن يتعرض لهذه المشاكل الفريمات ونقل الصورة وستريمينج. واليد كما ترى تعمل يا أخي جيدا بدون أي مشاكل. والآن تجربة الإيميليترات مع اليد. نأخذ على سبيل المثال إيميليتر الدولفين لنشغل ألعاب نينتندو وي. كما نعلم فأن الدولفين تحتاج إلى بعض التعديلات لتصبح اليد جيدة مع الاستخدام.
وبعض الأفكار لاستخدام الأيادي مع الإيميليتر كما هو موضح، بحيث تستطيع وضع بعض الإعدادات لليد على أنها يد منفصلة، بحيث تعطي اليد رقم 1 للاعب الأول، تضع بعض الإعدادات، وكما موضحة للاعب رقم 2 تعطي إعدادات أخرى على أنها يد أخرى. والطريقة تعمل فقط مع الألعاب التي ليست بها أزرار بكثرة أكيد، لتستطيع تسهيل على نفسك وتعطيك النتيجة مثل ما هي موضحة. ولاستخدام الأيادي مع الألعاب الغير مدعوم بها يد تحكم، على سبيل المثال PUBG موبل أو Call of Duty موبل أو Genshin Impact أو Free Fire، وحتى الألعاب التي لم تصدر بعد على سبيل المثال Apex Legends موبل أو PUBG New State، وجميع الألعاب يا صديقي التي لا تدعم يد التحكم. هنا ما عليك فقط بتحميل برنامج الخاص من الشركة، تجده في متجر جوجل بلاي باسم بيتونغ. تقوم بتحميل يا صديقي البرنامج وتربط اليد مع البرنامج، لكن الشيء المهم يا صديقي وهو تفعيل البرنامج ليقوم بمحاكاة اللمس. طريقة التفعيل يا صديقي سهلة كما هي موضحة هنا. عندك 3 طرق يا صديقي للتفعيل. عندك طريقة بالحاسوب عملت عليها فيديو، تجدها هنا بتحميل برنامج خاص من الشركة وتربط الهاتف مع الحاسوب، تجد الطريقة مفصلة. موجودة الطريقة الثانية وهي عبر الكيبورد الخاص من الشركة لكن ليس عندنا متوفر. موجود الطريقة السهلة الثالثة وهي استخدام وصلة الخاصة من الشركة، تستطيع شرائها منفصلة عن اليد هذه الوصلة لتفعل لك البرنامج بكل سهولة. فقط تربط الوصلة مع مصدر كهربائي وتشغل لك البرنامج. لذا سوف نقوم بتفعيل عبر الوصلة ونرى. هذه هي الوصلة. عندك من المنفذ هذا تربطه مع أي مصدر كهرباء، سواء كان باور بانك أو حاسوب، أي شيء المهم يكون به مصدر كهربائي. وهنا تربط وصلة عادية، سوف أوريكم. كما ترى احضرنا وصلة عادية لتربط مع الهاتف إلى الوصلة، بحيث من هنا USB تربطها هكذا، وتقوم بربط الوصلة هذه مع أي مصدر كهربائي. سوف أختار أنا الحاسوب، لقد ربطتها مع الحاسوب. يبقى لك فقط الآن أنك تربط الوصلة مع الهاتف ليتم عملية التفعيل. لكن يا صديقي لا تنسى شيء واحد سوف أوضح لكم هنا يا صديقي. قبل هذه العملية تحتاج إلى تفعيل ال USB debugging. تفعيل USB debugging تجده في السيتنج الخاص بالهاتف، أي الإعدادات الخاصة بالهاتف. تذهب إلى رقم الإصدار تجده في الأباوت فون، تضغط عليه أكثر من 7 مرات لتنفتح لك خاصية الديفلوبر مود أو خيارات المطور. خيارات المطور يا صديقي لما تدخل لخيارات المطور سوف تنزل قليلا للأسفل لتجد منطقة الديبيجينج. أنت ما عليك فقط بتفعيل ال USB debugging أول شيء يا صديقي. كما ترى فعلنا ال USB debugging. وثانيا بعض الهواتف سوف تجد بها خاصية USB debugging security setting. هنا يا صديقي الهواتف التي عندهم هذه الخاصية تحتاج إلى تفعيلها لتعمل معك محاكاة اللمس جيدا بدون أي مشاكل. لذا لما تفعل هذو الاثنين نعود إلى البرنامج يا صديقي، نختار التفعيل عبر الوصلة ونقوم بربط الوصلة فقط. بعد ربط الوصلة يا صديقي تختار وضع نقل الملفات. هنا يظهر لك رسالة من الديبيجينج بحيث أمر من الوصلة نفسها، لذا أنت عليك فقط بالضغط على القبول. كما ترى صديقي لما تظهر كما ترى صديقي لقد تفعل البرنامج ويظهر لك اكتيفيت كما هو موضح. الآن تنزع فقط الوصلة ولا تحتاجها مرة أخرى. لكن في حال أعدت تشغيل الهاتف فهنا فعليك بإعادة التفعيل مرة أخرى، وهذا الأمر ينطبق دائما. ما عندك ولا مشكل، إلى أطفيت الهاتف لازم تعيد تشغيله مرة أخرى وتفعل البرنامج. وموجودة طريقة تفعيل أخرى وهي الويرلس ديبيجينج، لكنها متواجدة فقط في النسخة الصينية من البرنامج يا صديقي. تستطيع تحميله من الموقع الصيني الخاص بهم، بحيث تجد 3: تجد تفعيل عبر الحاسوب مثل العادية، وتفعيل عبر الوصلة مثل العالمية، وتفعيل عبر الويرلس ديبيجينج متميزة بها فقط النسخة الصينية. كما ترى تتبع الإعدادات وتستطيع التفعيل عبر الويرلس ديبيجينج، لكن إن شاء الله عبر التحديثات سوف نتحصل عليها في النسخة العالمية. والآن ما عليك فقط بتشغيل الأيادي لترتبطان مع بعضهما. لما ترتبطان مع بعضهما يبقى فقط تحتاج إلى الارتباط مع الهاتف، وطريقة الارتباط مع الهاتف أكيد سهلة، ستكون عبر البلوتوث. تبحث عن اليد تجدها باسم BTP H2L وهي اللفت يعني اليسرى.
لما ترتبط نعود إلى البرنامج، سوف تجد أصبح أحمر يعني كونكت، أنه ارتبط مع اليد كما ترى باسم بيتونغ H2. نضغط على تشيك من ناحية بريفيريك وترى اليد تشتغل يا صديقي معك بدون أي مشاكل. الآن نقوم بتجربة بعض الألعاب، وتجربتنا ستكون باستخدام البرنامج محاكاة اللمس الخاص بالشركة مع لعبة بابجي، وهي لعبة غير داعمة للتحكم. يا صديقي كما ترى فاليد تعمل ما عندك ولا مشكل، تستطيع اللعب بها عادي، ما عندك ولا مشكل. الشيء اللي عجبني في اليد أنك تستطيع التغيير من وضع إلى آخر، بحيث الوضع العادي سوف الآن أريكم الوضع الآخر. ننزع اليد فقط نطفيها، سوف يتغير الوضع من يد كاملة إلى وضع يد فردية. الآن سوف نترك اليد وتستطيع الآن إكمال لعبك وتغير الإعدادات التي تعملها أنت. الإعدادات أكيد في البرنامج يا صديقي، طريقة سحب الأزرار وعملية صنع خريطة الأزرار الخاص بك لمحاكاة اللمس عبر اليد. تجد الفيديو هنا يا صديقي في الأعلى، ادخل إليه تجد شرح كامل للبرنامج هذا كيف تعدل الأزرار. الشيء اللي سوف أعطيك أنا هنا في التجربة السريعة لليد من ناحية تثبيتات الإيم في البرنامج مذهلة جدا، خاصة بأسلوب القبضة الواحدة، لأنك لما تعمل قبضتين حيتغير النظام البرنامج. الآن كما ترون موجود الجيروسكوب، سوف ننزع الجيروسكوب. كما ترون الجيروسكوب لقد ألغيناه بحيث الجيروسكوب غير موجود. نأخذ على سبيل المثال الآن يا صديقي سوف نستعمل الأنفور بدون أي، كما ترى سوف الإيم يصعد. هذا شيء طبيعي في الأسلحة أن الإيم يصعد، لكن الآن سوف أريكم بعض الطرق للبرنامج بحيث تثبت الإيم بكل سهولة. الآن سوف أضغط، الإيم سوف يبقى ثابت كما ترى. الآن سوف أغير من السكوب من النقطة الحمراء، وهذه عجلة تثبيتات الإيم شرحت عليها في الفيديو يا صديقي، ادخل إليه لكي تفهم كل شيء. مثبت. الآن سوف نغير السكوب من سكوب إلى سكوب 2 مع تثبيتات إيم لسكوب 2 عفوا، ثابت. الآن سكوب 3 مع تثبيتات الإيم لسكوب 3، ثابت. الآن سكوب 4 لتثبيتات سكوب 4، ثابت. سكوب 6 مع تثبيتات سكوب 6 كما ترى يا صديقي. التثبيتات سوف تكون عمودية وليست أفقية، الأفقية تبقى عليك أنت. يعني لو كنت تلعب بالجيروسكوب مثلي أنا هكذا بالجيروسكوب مع تثبيتات الإيم، سوف يكون يا صديقي تيمك الإيم خاص بك خرافي جدا كما ترى بدون معاناة لإنزال للأسفل. لذا صديقي من ناحية الألعاب الباتل رويال نفضل المود هذا بحيث القبضة الواحدة، لذا اليد تعطيك اختيار في حال تريد اللعب بأي مود، وفي حال تريد إعادة المود العادي أكيد تشغل يد تشغلها وتضغط على زر الهوم لكي تشتغل وترتبط اليدان مع بعض. والآن تعود إلى المود العادي، ما عندك ولا مشكل هنا يا صديقي. ننتقل إلى لعبة أخرى، والآن تجربة لعبة جينشيكس إمباكت. نعلم أنها لا تدعم أيدي التحكم في الأندرويد، لكن مع برنامج محاكاة اللمس الخاص بالبيتو تستطيع اللعب عادي بدون أي مشاكل، ما عندك ولا مشكل. لكن الشيء اللي أذهلني في هذه اليد وهو طرق اللعب بها، بحيث لو تريد اللعب مثل على هذا الوضع المسمى بالتلسكوبيك تستطيع تغيير الوضع من تلسكوبيك إلى وضع آخر بحيث تسحب الأيادي وتترك الهاتف وتستطيع اللعب هكذا عادي بدون أي مشكل. ولو أردت تغيير لو أزعجك الوضع هذا تستطيع تحويل اليد من يد عادية إلى يد كاملة. ولذا ننتقل إلى المنتوج الآخر الذي يأتي مع يد. وهذا المنتج منفصل عن اليد، تشتريه وحده، وهو عبارة عن حامل أيادي من الشركة ترتبط مع فقط الأيادي من نوع H2 لتستطيع تحويل اليد منفصلة إلى يد كاملة. هذا هو حامل الأيادي من شركة بيتونغ يا صديقي الخاص بأيادي H2. اللي عجبني فيه الأفكار دائما تجد منطقة السحب يا صديقي، تجد هنا دائما 2 من السيليكون تحمي القبضة من أي خدوش. الأفكار دائما تدهني من هذه الشركة. سوف نركب الأيادي
والآن أصبحت عندك يد كاملة مثل الأيادي العادية. لكن يا صديقي الميزة اللي تميز القبضة هذه يعني ماسكة الأيادي وهي تزويدها بوصلة 2.4 جيجا هرتز. تستطيع سحبها هنا من الأسفل. هذه هي الوصلة يا صديقي. هذه الوصلة يا صديقي تسمح لك تلعب عبر الويرلس 2.4 جيجا هرتز مع أي ديفايس كالعادة، سواء أندرويد تي في، سواء حاسوب، أي شيء. فقط تربطها. سوف نربطها في الحاسوب يا صديقي. الآن يا صديقي ما عليك فقط بالتشغيل عادي، تشغيل عادي، بحيث اليد اليمنى ترتبط مع اليد اليسرى. لكن يا صديقي الآن طريقة التغيير من مود بلوتوث إلى مود ويرلس لكي يرتبط مع الوصلة، هنا يا صديقي تبقى ضاغط على الزران هادو لمدة 3 ثواني مع بعض، يعني زر الهوم وزر التشغيل في اليد اليسرى. ضغط عليهم. كما ترى يا صديقي تغير اللون، أصبح إلى مود بيربل أي مود. الآن مود الويس. الآن يا صديقي ارتبط مع اليد اليمنى، فقط تشغلها تشغيل عادي، سوف ترتبط بحد ذاتها مع اليد اليسرى. الآن يا صديقي تستطيع اللعب عبر الويرلس في الحاسوب أو أي شيء أنت توصلها معه عبر الوصلة الخاصة بها. وكما ترون مع الحاسوب تعمل عادي. وفي حال حدوث لك أي مشكل تقني في اليد يا صديقي، أو تريد تعمل له أبديت لكي يصلح أي مشاكل تقنية، فأنت بحاجة إلى البرنامج الخاص. لما تربط اليد بالبلوتوث تذهب إلى كونكت كما هو موضح عندك في جهة اليمين، تجد هنا في الأسفل يا صديقي فيرموير ريبير، وهي تصليح النظام الداخلي لليد. لما تضغط عليه يا صديقي أكيد ستكون رابط اليد مع الهاتف، سوف يتغير من اللون الأزرق إلى اللون الأحمر، وهذا انتقال من المود بلوتوث إلى المود OTA. اللون الأحمر يقصدون به المود OTA الخاص بتعديل الفريموير أو الأبديت. في حال لم يتغير اللون يا صديقي، هنا عندك طريقة إجبارية تستطيع وضعها في اليد لتغير من المود العادي إلى المود OTA. سوف أشغل اليد لكي ترون. هذا هو المود عادي بالبلوتوث يحاول يرتبط مع اليد. لما أريد تغيير المود OTA ما عليك فقط بالضغط على الزران R1 R2 اللذين في الأعلى والزر الأسفل الذي هو A، تبقى ضغط عليهم مرة واحدة هكذا. كما ترى لقد تغير اللون وأصبح في الوضع OTA. الآن يحتاج فقط إلى الاتصال مع الهاتف لتعمل له تعديل أو أبديت لليد. وكذا الأمر ينطبق على اليد هذه يا صديقي، وتبقى ضاغط على الزرين الأعلى والزر الأسفل الذي هو السهم في الأسفل يا صديقي. هكذا تعمل له مود OTA لكي تفرض عليه هذا الوضع وتعمل له الأبديت لكي تصلح معك أي مشكل تقني يا صديقي، وإن شاء الله تكون استفدت من الطريقة. والآن يا صديقي حل مشكل الدريفت أي السحابة الأنالوج. الأكثرية من الأيادي في الأنالوج يحدث ذلك المشكل بحيث يبقى اللاعب يتحرك وأنت تارك اليد، وهو باسم دريفت أنالوج. يا صديقي هذا المشكل حله في اليد هنا سهل. سوف أوريكم هنا في البرنامج كما يظهر لك على جهة اليمين. سوف أحرك الجويستيك الذي على اليمين، كما ترى تظهر الأرقام هنا بحيث مناطق الحركة. لما تتركه يعود الأرقام كلها إلى الصفر بحيث أنها تعود الحركة إلى المركز. لكن سوف نرى مع هذه اليد الأخرى كما ترى تبقى الأرقام ظاهرة، وهذا يعني دريفت بحيث أن اللاعب سوف يبقى يتمشى وحده وأنت تارك اليد. لذا هنا يا صديقي العملية سهلة لتصليح المشكل بالضغط فقط على الآل1 والآل2 والزر إلى الأعلى، وكذا الأمر ينطبق على اليد بحيث تضغط على كلا الزرين R1 والR2 وتضغط على الY الزر الأعلى، بحيث لما تضغطهم مع بعض كلهم تنتقل إلى مود الكاليبريشن يا صديقي، بحيث يختلف اللون من الأزرق إلى اللون الأبيض. لما يتغير هذا اللون يا صديقي ما عليك فقط بإدارة الجويستيك كله 63 درجة وتضغط مرة أخرى الأزرار بثلاثة لتعود إلى وضع البلوتوث السابق. الآن يا صديقي سوف ندير ونرى العملية. كما ترى يعود إلى المركز، وهذه طريقة إعادة الكاليبريشن للأنالوج وتصليح الدريفت الموجود. وكلا الطريقة اللي تنطبق على تنطبق على اليد اليمنى. إذا إن شاء الله تستفادون من الطريقة. ولهنا نصل إلى نهاية الفيديو مع تجربتنا مع البيتونغ H2 من شركة بيتوب. يا صديقي الأيادي مذهلة، أعجبتني من ناحية طرق اللعب بها، بحيث تستطيع اللعب عبر
مثل شبيه نينتندو سويتش، أو ربط اليدين في الجريبر الخاص بها الذي تشتريه منفصل بحيث تصبح اليد كاملة وعادية، أو تستطيع اللعب عبر وضع الهاتف في وسط الكيس وربط الأيدي لتصبح على بعد تلسكوبيك. طريقة اللعب أذهلتني، عندك عدة انفتاحيات. الشيء الآخر اللي سوف أتكلم عليه وهو طريقتك لاستخدام اليد. يا صديقي، لو كنت تفكر قليلا في الأمورات مثل الإيميليتر، تستطيع في الإيميليتر تنظيم بعض الألعاب اللي لا تحتاج أزرار بكثرة. تستطيع وضع اليد على أنها يد للاعب الأول، واليد هذه تستطيع وضعها للاعب الثاني، بحيث تستطيع في يد واحدة يلعبان لاعبان في اللعبة كما أريتكم في الإيميليتر. ومن ناحية الأمور التي تحتاجها اليد أو الناقصة منها، وهي الهزازات. يا صديقي، الفيبريشن غير موجود في الأيادي. ثاني شيء وهو لناقص، مش ناقص لكن تمنيته لو كان موجود، وهو الجيروسكوب. يا صديقي، لو وضعوا الجيروسكوب في هذه اليد حتصبح بيرفكت، يد كاملة بكل أمورها من ناحية طرق اللعب وطريقة شبه نينتندو سويتش، ويضيفوا لها جيروسكوب حتكون أفضل، أكيد أفضل بآلاف المرات. لذا صديقي، هذه هي تجربتنا لليد، وانطبعنا لليد من بتوب H2. إن شاء الله تكونوا استفدتم من المعلومات، ونراكم إن شاء الله مع فيديو آخر مع معلومات أخرى ويد أخرى. كالعادة كان معكم وليد من قناة بيكسل بي جي، ونراكم في حلقة أخرى. بيس.